متواجدين في الجبل الاحمر. الجبل الاحمر الحومه الشعبية اللي ما فماش واحد ما يعرفهاش، ما فماش واحد ما سمعش بالجبل الاحمر. جبل الاحمر حومه منطقة في تونس، لكن ولاد الجبل الاحمر عملوا حوم في l'Europe باسمهم، حومه جبل الاحمر، حومه ولاد جبل بساميهم. فما رابورات زاده لبرا بساميهم من الجبل الاحمر. خليك انت تحكي لنا. نحن عندنا برشا رجال، اول حاجة في الجبل في تونس كاملة، معنا سواء اللي خرجوا لبرا ولا يعيشوا هوني، فهمت كيف؟ متفرقين، فهمت؟ من الكل. الجبل خرج رجال، رجال كبار كبار، معناها سواء من ال athlètes القارين للطب، معناها نسمي لك معناها بالاسامي كان ما فهمت، الوزراء، العميد المحامين، عميد القضاة، عميد الاطباء في امريكا، نور الدين بحري، اصله ولد الجبل الاحمر، معناها فريد rappeur، معناها عباد زلمة تحكم، athlètes، معنا les athlètes، عندنا حبيب الاكحل، عندنا فهمت كيف برشا، معناها فهمت، عندنا عبد السلام بوحوش، معناها انا نحكي معك athlètes، معناها فهمت. الجبل الاحمر بالناس وبرجال وبكل شيء، ودور في الجبل، الجبل بقسم كبير ما يتيحش، فهمت، دور الحوم الكل، الجبل سينارو ديما جبل، يجي ندورك وين تحبي انت، جميع ما عندناش الحكايات الفارغة. نرجعوا لاولاد الجبل اللي بساميهم في l'Europe، اللي عملوا حوم في l'Europe، في ايطاليا، في فرنسا، في برشا بلدان اوروبية. والله نبدو من ايطاليا، من بريشيا، معناها حتى لباريس، نيس، لليون، فهمت كيف؟ عباد تحكم بحكامها، معناها عباد صحاح صحاح، عباد مافيا، معناها ما فهمت. ان شاء الله ربي يبقى عليهم الستر، وان شاء الله ربي يجيبهم على خير، معناها فهمت. مثال كي تحكي من حوم اخرى تقول فلان الفلاني يبدا معروف، معناها كبار معروف، معناها فهمت، عنده ناس وبرجلته ويجي يصيف في بلاده ويفرهد ولاد حومته معاه في كل شيء، ما عنده ما عندوش. ونحن حتى في الجبل، حتى البلاد باش تعلمنا نكره بلادك، نحن رانا نحبوا بلادنا، نحن في قلوبنا شعار بلادنا، معناها فهمت كيف؟ ماناش جايين معناها من بلاد اخرى باش نعيشوا، ديما نبكوا على تونس ونفرحوا مع تونس في الباهي ولا في الخايب، حتى هما باش يوصلونا message اكرهوا بلادك، نحن ما نكرهوهاش جملة واحدة، فهمت كيف؟ التونسي تونسي راه يكذب عليك. حومة شعبية، الجبل الأحمر منطقة موجودة في تونس، لكن أولاد الجبل عاملين حوم بساميهم في l'Europe. بساميهم هاي الجبل الأحمر مثلا عامل حوم بساميهم، ولاد نظاف، عباد تحب تخدم، عباد تحب تقدم، عباد معناها تحب تطلع خويا شباب تو، عباد بطالة، عباد ما عباد فما برشا عباد ما تحبش تخدم، تحب تمشي تحرق. وعندنا عباد في الغربة معناها بساماهم وطلعوا وفرحونا، ومعناها جاوا هبطوا معاهم كراهبهم المرسيدس البي امات، فرحوا والديهم، فرحوا عائلتهم. انا واحد من الناس عندي تو صحابي واخواتي معناها وحبايبي في الغربة، قالوا لي يا خويا راهي بلاد ما عادش توصل هذيا، باش نطلع خويا، انا ما نكذبش عليك، ايامات اخرين نستنى تليفون باش نطلع. كيف نقولوا جبل الاحمر نقولوا حومه شعبية في تونس، منطقة في تونس، إلا أن ولاد جبل اللي خرجوا لل Europe بالحق عملوا حوم بأساميهم، حوم متسمية على أولاد الجبل الأحمر في l'Europe، في روما، في باريس، في كل البلدان، بعض البلدان الأوروبية باش ما نقولش الكل، فما برشا حوم متسمية بأسامي ولاد جبل الأحمر. الجبل الأحمر ديما اسمه كبير وديما فضله كبير على ولاد الجبل اللي تولدوا فيه معناها. وعندنا ولاد حومتنا معناها طلعوا عملوا الاوراق وبسماهم واسامي كبار، وعندنا فريد ال rappeur ولد حومتنا ولد حفرة بوحوش، عندنا برشا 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 ناس طلعت لبرا الحمد لله معناها نورونا، وديما ويبقوا ديما يحبوا حومتهم ويحبوا الجبل، خاطر الجبل فضل كبير عليهم. ونحن ماذا بينا زاد، ماذا بينا نطلعوا نعملوا كما عملوا هما، وعلاش لا معناها، خاطر لهنا ما عادش عندنا طموحات في تونس الحق نتاع ربي معناها، نحبوا نطلعوا كيما نشوفوا نحن ولاد حومتنا يهبطوا معناها يعملوا في الاوراق ويطلعوا في بعضهم باسم الجبل، وحتى كي يمشوا لبرا معناها نوروا اسم الجبل. رانا بالرسمي ناس عندنا ولاد حومتنا راهم صحاح معناها، كي يطلعوا من l'Europe يبقى ديما ولد الجبل، وديما حتى ثم حوم اخرى ما يسمي في روحه اللي هو كونه ولد جبل، هو مش ولد جبل. علاش؟ خاطر اسم الجبل ديما كبير وديما ضارب، يعني فخره معناتها. طبيعة معروف جبل الاحمر تحب ولا تكره، من اقدم الاحياء الشعبية في تونس واول حي شعبي معناها، هما مصنفين اخطر حي، لكن توا جبل الحمد لله معناها ولا صورته باهيه وناس تخدم بالجبل. شنيا هاني مد جبل وهو مش ود جبل، راه عندنا رجال، عندنا رجال بالرسمي، عندنا ناس طلعت الغادي كانت طموحاتهم صفر لهنا، طلعوا الغاديك الحمد لله كونوا عملوا عائلات وهبطوا معناها امور تيسرت على الاخر، امور هنا على الاخر. قلت لي عملوا اسامي وعملوا فلوس وعملوا وراجعوا لجبل وبداوا يطلعوا في اولاد حومتهم، يعني لهنا نفهم اللي بالحق يقولوا ولاد جبل يد واحدة، ولاد جبل يحبوا بعضهم، 8 حوم ولا 9 حوم في جبل متعلقين بعضهم، يحبوا بعضهم، ما يبيعوش بعضهم. يظهر لي كلمة صحيحه. جبل رجله راه، ونحن نحبوا بعضنا في الجبل راه، يبقى ديما حتى تصير اشكال تصير مشاكل ديما نبقوا نحبوا بعضنا ولاد الجبل، حتى في الغربة نحبوا بعضنا في كل بلاصة، ما اي بلاصة نمشوا لها ديما ولاد الجبل ديما الحمد لله معناها منورين الجبل، ونحن نبقوا ديما نحبوا بعضنا وكهو معناها. ثم ناس ربي يهداها معناها تخدم باسم الجبل، راهو جبل عنده ناسه وعنده تاريخ، الجبل كي تقول الجبل راهو تاريخ وكهو. ان شاء الله ربي معناها نحن نخلطوا على ولاد حومتنا اللي عملوا الفلوس واللي عملوا صغيرات، وان شاء الله بحول الله الجاي خير بقدرة ربي كما يقولوا فيه وكهو.